بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، مرحبا يسون، مرحبا بكم في قناة البور تيفي مع الشيخ النووي طالع حافظ. كالعادة الموعد تاعنا 8:30. نذير ما نعرف راه دايرنا المباشر اليوم، واقيل في داير المباشرة. تحية للطاقم التقني راه مرافق الفريق. الفيسبوك كالعادة، الفيسبوك عزيز 3W ثلاثة خواتات لاصقين في بعضهم نقطة dot Facebook.com مطرق مايل طالع حابط مطرق مايل. اليوم وقبل ما نبدا كالعادة نوجه نداء للشيوخ والعزايج يرفدوا يديهم يضربونا بتحية، لعل عسى وعلى ربي يستجيب الدعاء ان شاء الله، وان شاء الله اكيد ان الله سبحانه وتعالى يستجيب الدعاء، لانه ما يخيبش اللي يطلب ربي سبحانه عز وجل. ادعوا ربي ان شاء الله يحفظ النووي من الذيابه والجراوه، ويحفظ ثاني الجزائر من الذيابه والجراوه والضبوعه والكلاب. الجزائر راهم يتربصوا بها انواع كثيرة من الحيوانات المفترسة. نبدا ويه اليوم خصصنا العدد تاع اليوم للمحلي. المحلي معناها الجزائر العميقة، وكنا دائما نقولوا باللي بعد ما رانا تجولنا في المدن والجزائر العميقة لاحظنا انه تقريبا النسبة المسؤولية تاع كبيرة تاع البلاد اللي راحت، ماشي راحت الحمد لله مازال ما راحتش، قريب داوها لنا الواد الذيابه ان شاء الله يهديهم ربي. هما السلطات المحلية ما مشي يخدموا في خدمتهم، ما كان لا تنمية لا والو. منا من الجزائر يعطوا لهم 10 ياكلوا 9 ويرموا للشعب واحدة. يا سيدي ام ودوا 5 وعطوا للشعب 5. ام ما تمدوا لهم 5، مدوا لهم 4 ودوا 6. 6 انتم 6، كل ذيب يدي واحد واحد واحد، والشعب هذوك الملايين ومئات الالاف عطوا لهم 5 بيناتهم. عيب عليكم والله. بداو تنقصوا كيما نقولوا هذاك اللي ياكل الدواء كان ياكل 6 حبات كاشي، من بعد ياكل 4، من بعد 3، هكذا نقصوا بشوية وتهلاو في الشعب، لانه والله ما ينفعكم غير الشعب هذا تاعكم مسكين الزوالي القليل اللي راه مغبون مسكين، خاصة في الجزائر العميقة. رانا نروحوا للجزائر العميقة في الدواور والدشور، في الصحراء وفي الجبال، الناس راهي تسوفري، انتم هنا تاكلوا فيها بالمساك، الله لا تربحكم يا ذيابه. كاين ملاحظة الاصدقاء راهم بعثونا قالوا لنا راك نقصت من كلمة الذيابه، علاه نقصت؟ دوك نقولها الذيابه، الذيابه حتى عباس العزيز، الذيابه. على بركة الله نبداو باش ما نكثروش انا شوية هاد الدار. هيا نتكلوا على ربي مباشرة الى عين زال. ذاك النهار قلنا لكم ضربنا جولة نحو الشرق، دورية نحو الشرق، كل خطره نعطيكم حويجه. اليوم جبنا لكم حويجه من بلديه عين زال. عين زال هذه جاية دايرة منها وندخلوا الجيقبه. تحية الناس جيقبه، تحية الناس جيقبه ونذير الشاوي. هذه جاية في الحدود تاع بين باتنا وسطيف. نروحوا مباشرة، عاودنا التبريحه على محلات الرئيس. تحية لجماعة عين زال. اطلق لي يا عزيز، اطلق لي الذيابه ولا ما كانش؟ وعلى ما درتوش الذيابه وعلى يا ودي هادف هذا الله لا تربحوا ال monteur الكذاب. هاي لك على المباشر. عزيز قال لي ما تهدرش. محلات الرئيس. يا جماعة ها محلات الرئيس في عين الزال ما يقبل، ما يقبلها لا ربي لا العبد لا الذيابه لا الكلاب لا واحد ما يقبلها. هذا راه مال الشعب، كون جا رزقكم ديروا له هكذا. شوفوا يا عباد الله، شوفوا يا عباد الله، الصورة هي اللي تهدر، النووي ما يهدرش. النووي كي يهدر يقول لك فتان، النووي، النووي فتان، النووي مهرج. شوفوا يا عباد الله، في قلب المدينة، في ال centre-ville، احذاء المتوسطة في والحماية المدنية. هاي هذه شوف، احبس ما تديرش الاشارة تاع عقب عقب. هيا يلا عقب عقب عقب. اكرمكم الله، نعتذر عن هذه الصور ولكن هذه حقيقة ما لازمش نخبوها. ما سبحان الله هذه حقيقة كاينه تقريبا في الوطن، وحنا نركزوا نمدوا عينات باللي راهي كاينه في الشرق، في الغرب، في الصحراء، في كل مكان. هاوليك اموال الشعب مخربه، كون جات رزاقها ما يديرولهاش هكذا. يا ومازال عندنا كثير من الامور راح نوضحوها في كل بلديات، مير مير، دايرة دايرة، ولاية ولاية، دوره دوره، دوار دوار. هاي لك يا جماعة الخير، عين زال ترحب بكم. Welcome to عين زال. ها مول عين نزال، مو يسموه موله، مول يا اخي يسموها كريم، مول تاع عين نزال. ها شو شاف يعني؟ ها هذه كاينه في بنغلاديش؟ والله ما كاينه، جاية في طرف عين نزال. ايه على بالي. ها احبس يا عزيز، احبس احبس بس ما كان الذيابه والسلطات المحلية تاع عين زال كيما راكم، الشاف دايرة، المير، الجوانات كاع هابطين. زيد له واحدة، هابط زيد واحدة من عند نذير. انا اطلق عليا.